السلام عليكم. الور اخر خطره وقفنا في لاباج، يعني الهوم بيج ولا البرينسيبال هي اللي كنا كنيديتيو. دونك غادي ندخلو للسيت. دونك الطريقه باش كندخلو ديما هي كنكتبو النوم دومين ديالنا سلاش دبليو في بي لوغين تيريتيس لوغين بوان بي اش بي اونتري، وغادي نحلو السيت ديالنا كذلك باش اي موديفيكاسيون درناها في الووردبريس نشوفها واش تدارت في الاخر في السيت ديالنا. دونك هذا هو الووردبريس. غادي ندخل الايميل، سي بون. غادي ندخلو مود باس، سي بون. دونك هذه هي الواجهة الرئيسية. سي بون. غادي نمشيو للباج. دونك لي باج تما فين كيتجمعوا لي باج اللي تيبانو هنايا. دونك كيما هاد ديمو هاد شوب، دونك هادو لي باج اللي جاو بار ديفو مع هاد التيم ولا مع داك التومبليت اللي كنا انستالينا. سي بون. دونك كنا سميناها برينسيبال، قلنا هادو من بعد غادي نحيدوهم ياك. يعني ياكو يعني ما غاديش نحتاجوهم. اوكي. دونك غادي ندير هنا برينسيبال، نكليكي على برينسيبال، نديرو ريشيرش دون لي باج باش نطلعو لا باج برينسيبال ديالنا. دونك هادي غادي نجيو نكليكيو نديرو ايديت ويز يو اكس بويلدر باش نمشيو لداك داك البويلدر ديال السيت ويب باش نقادو هادشي. سي بون. كيت انستالا، كيتشارجا زعما كيتشارجا. دونك اول حاجه غادي نقادو هاد السلايدر. دونك ما غاديش نخليوه كبير بزاف بحال هكا، غادي نخليوه من هنا لهنا باش لتحت منو يبانو سميتو. دونك غادي نقادو دو زيكزامبل ديال السطور ديال الواجهه. يعني غنقادو واحد بهذا الشكل ونقادو واحد اخر بواحد الشكل اخر. دونك نتوما غير تبعوا معايا وغادي تشوفوا. دونك بالنسبه لهاد السلايدر غادي نمشيو نبدلو سلايدر. دونك كما كتشوفوا اي حاجه لقيتوها هنايا عندها لي بارامتر ديالها هنايا في الجنب. دونك السلايدر هو هذا. الا مشينا للرو غادي تشوف هنا تكتب لنا رو. دونك هنا غادي نهبط هنا، هي رو. تايتل هو هذا لتحت، ها هو لتحت. هاد البرودكت ها ما كتشوفوه هنايا. دونك اي حاجه هنايا عندها البارامتراج ديالها هنايا، يعني السيتينغ. دونك كنكليكي على هاد السيل سي كيديني ديريكت ليديتور ديال سميتو ديال التكست. دونك كنكليكي على ندير تكست، نرجع هنا للور. غادي نسد هادو. دونك سلايدر الا حليت هنا كيخرجوا ليا جوج ديال لي بانر هما اللي كاينين هنا. دونك ها واحد، ها جوج. الثاني هو هذا، ها هو. دونك غادي نمشي للبانر، غادي نحل البانر. دونك عندي فيها تكست بوكس الاولاني اللي هو هذا. دونك كما كتشوفوا ها هو في تكست بوكس. التكست بوكس الثاني هو هذا. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نخليهم، نقدر نحتاجهم. سينو الا بغيت نحيدهم دابا مثلا في التكست بوكس عندنا هما هذا. دونك التكست بوكس غادي نحل هاد التكست بوكس. عندي في وسط منه التكست اللي هو هذا. هاد التكست بوكس الثاني عندي في وسط منه التكست، تحت منه كانت داون هو هذا، وتحت منه واحد الفراغ الجاب، وتحت منه 3 بوطون. سي بون نخليو هكا وغادي نموديفيو عليهم. دونك هاد التكست بوكس نقدر ما نحتاجوش ولا نقدر نحتاجو. اوكي نستعملوه ماشي مشكل. دونك غادي نجي لهنايا لهذا، غادي نحل. دونك اول حاجه غادي قلنا نقصو في السايز ديال هاد السلايدر حيت انا تيبان ليا كبير بزاف. سينو الا بغيتو تخليوه هكا مزيان.
دونك غادي نمشي نكليكي على بانر دو فوا ماشي على تكست، يعني على بانر. دونك عندي هنايا 600 بيكسل، غادي ندير ليها 400 بي اكس. دونك هكا نديرو 350. شوفو 350. دونك هنا الا بغيت ندير ايماج كما كتشوفوا كالك دو سوبربوزيسيون، يعني هذا تيخبي لي على سميتو. دونك مثلا غادي تشوفوا هنا نتوما تشوفوا اكزومبل. ندير ابديت، نجي هنا ندير اكتواليزي نشوف واش تنقص في السايز ولا لا. دونك ها هو تنقص مزيان. اوكي دونك غادي شتي الا درت هنا دونك هادي، حيت هادي علاش كبيره على الاخرى، حيت هادي مازال ما نقصتهاش سي بون. دونك غادي نمشي نقص ليها حتى هي، ندير ليها فوا ندير ليها 350 بي اكس يعني بيكسل سي بون. نديرو ابلاي، نديرو ابديت، نمشيو للبانر الاولانيه غادي نحلوها. دونك هنا بغيت ندير اون ايماج، دونك غادي نمشي لجوجل ندير فري ايماج باش نزيدو ليماج هنايا. دونك غادي ندير ولا فري بيك ولا فري ايماج نيت فري ايماج. اوكي غادي نشوفو هادي بيكساباي، كاين وحده مزيانه سميتها ان سبلاش. اوكي شوفو هاد ان سبلاش نجيبها هنا مزيان. نديرو مثلا قلنا السوايع واتش. اوكي دونك غادي نختارو باغ اكزومبل شي مكانه مزيانه، باغ اكزومبل هادي. دونك كنكليكي هنا غادي ندير داونلود فري. دونك هي هادي غادي نمشي ندير افيشي داونلود دوسيي، ندير سي تي ار ال اكس باش زعما نكوبي ها وندير هنا ندير كولي. دونك هادو غنحيدهم، هادو ديجا كانوا هكا. دونك هي هادي غادي نهز هادي وغادي نديها. دونك هنا فاش كنتيليشارجي ليماج كتجيني كما كتشوفوا 1.52 ميغا. باش نقصها باش هادشي كيعاون باش السيت ديالي ما يتقالش. دونك كاين واحد السيت سميتو تايني بي ان جي بوان كوم كينقص ليا في الكاباسيتي وكيحافظ لي على الكاليتي. دونك غادي نحطها هنا، نهزها نحطها، ندير انولي حيت عندي السوري كتكليكي دو فوا. دونك ديجا تهزات هي كتقد هنايا. اون فوا تسالا غادي تجيني بكاباسيتي قل، دونك شي 300 ولا 400 تقريبا سي بون. 300 ندير داونلود ها هي. دونك غادي ندير فاش داونلود دوسي غادي ندعو تالي سي تي ار ال اكس. هنا اش كندير كنهزها وكنحطها هنايا يعني ما كنخليهاش في بلاصه. دونك هنا قال لي واش بغيتي ترومبلاسي هادي، ندير ليه وي حيت انا ما بغيتش الاخرى فيها كاباسيتي بزاف سي بون. اشنو عاوتاني اللي كيعاونني في الاس اي او هو كنسمي ليماج، نسميها بالسميه ديالها. مثلا ندير مونطخ وندير السميه ديال مثلا السيت ديالي مونطخ. ندير مثلا اونتيك اند اولد بوان كوم سي بون. وغادي نجي هنا غادي نمشي للسيت، غادي نمشي لسيليكت ميديا، غادي ندير هنا سيليكسيون دي فيشي، غادي نختار هادي، غادي نتسناها تشارجا. سي بون. بارفوا توقع دي مشكل كتيليشارجي اون ايماج وكيدير لك هنايا ايغور ولا سميتو. سير عاود تيليشارجيها من جديد ودير نفس العمليه وسميها بسميه اخرى و سي بون. كتشارجا لك ديك الساعه. دير هنا ومن بعد كنجيو هنا كنديرو يوز ذيس ايميج سي بون. دابا هنا المشكل هاد الصفر كيغطي لينا على ليماج. شنو غادي ندير او دونك هي هادي غادي نمشي نحيدها من هنا، نحيد الصفر.
هاد سيل نبدلها حتى ولا نحيدها. دونك تكست، نحيد داك التكست، ندير ليه ديليت، نخلي غير هاد الكاونت داون، نخليه مثلا نشد هادي نبطها هكايا. نمشي للبانر باش نبوزيسيوني ليماج، دونك هكايا سي بون. كيما كتشوفو ليماج كبيرة، نقدرو نديرو ليها هكا. باغ اكزومبل هادي ديال ريديكسيون تقدر تبان ليا، نخلوها هنا في الجنب. هاد الكاونت داون نقدر نحيدو، نخليش ولا نخليه زعما ناحية هاد جينيرال، ندير ليه نحيدو. دونك سي بون. بغيت مثلا نقص شوية على شي البانر، لعب شوية على اللايتس وداكشي، غادي نمشي كلاك دو سوبربوزيسيون، غادي ندير مثلا الكحل، ولكن غادي نقص دابا هنايا هكا، غادي نقص ليها اللايت، ولا ندير الزرق ولا الصفر. دونك كتلعبو كيما بغيتو. نديرو هنايا شوية الزرق هكذا، نديرو تشوز سي بون. دونك هادي غادي نبطا واحد شوية هكا. نقدر نزيد في الارتفاع ديال سميتو، نديرو ابلاي، نمشي كاين في بانر نيت، غادي ندير ليها مثلا نديرو 400 بي اكس، هكا احسن تتبان ليماج كبيرة. صافي بون. ندير هنايا الساعة، هادي غادي نطلعها واحد شوية هكايا، ندير ابلاي، ندير ابديت. شنو نشوفو دابا في السيت كي كتبان، نديرو اكتواليزي، هكا سي بون. ندير هنايا نو ثانكس. دونك هكدايا مزيان. الا بغيتو مثلا دي زيماج يكونوا في بحال مثلا هذه هنايا كتبان شويه فلو، بغيتو دي زيماج يكونوا زعما زعما كاباسيتي كبيره، يعني الريزوليسيون ديالهم كبار، ديرو غير في جوجل واتش، ديرو اونطري، غادي نجي الاوتي، غادي نختار فين ندير ايماج، بعدا ايماج، ندير اوتي، غادي نختار طاي، غادي نختار سوبيريور غادي نختار من 2000 الفوق. سينو نبقى نقلب هنا في في البيكسا بي، باش نخرج من هنا. التي اكسبلور، نمشي فين يا ربي، نمشي في بيكسا بي، كاينه فري بيك لا بيكسلز نيت تو، غادي نمشي للبيكسلز، دونك هذه بيكسا بي، ندير هنايا واتش عندي ان سبلاش، عندي بيكسلز، ندير هنايا واتش. باغ اكزومبل نشوفو هنا كاين واحد السيت كيعطيك تختار بالسميتو بالديمونسيون ديالهم، ديك وقيلا فري بيك، ما خفت نكذب، فري بيك فري بيك هكا. غادي نشوفو هذا، نديرو هنايا واتش سي بون. هذا نديرو هنا الخطوي، دونك هنا كيعطيونا حتى ديال الانيماسيون داكشي. دونك كنختارو هنايا شي ايماج باغ اكزومبل، ندير هنا غير فوتوز سي بون. نختارو شي ايماج تكون مزيانه،
par exemple هذه مثلا نديرو هكا ديبار. دونك هنا نديرو télécharger gratuitement سي بون. ولا كاع دونك عندكم هاد السيت، عندكم freepick.com هنا تيليشارجيتو بوان رار، عندكم بيكسلز، عندكم انسبلاش، عندكم بيكسابي، عندكم كاين بزاف. سينو كتمشيو كاع لجوجل تديرو ديك القضية ديال تقربو في جوجل ديرو واتش، تمشيو هنا ديرو اوتي تولي عفوا تمشيو الايماج ديرو هنايا اوتي تاي سوبيريور ا 2000 الفوق. كتختاروا هنايا شي ايماج تكون مزيانه بحال هادي بار اكزومبل. هادي كليكيو على ليماج ولا نديرو من هنا انغيستخي ليماج سو، نديرو هنايا نشوفوها واش تشارجات بالسايز ديالها ولا لا. دونك 2800 سي بون. هنا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نحطها في البي ان جي، نحطها هنايا حيت كي عندي سوري كتكليك دو فوا. دونك بيست اوف اصلا فيها 600 88 كيلو اوكتي، ماشي مشكل نقصو ليها نيت. دونك كل ما كان كاباسيتي في ليماج قليله كل ما مزيان، حيت باش يعاونني في السيت ديالي يكون فيه نقص باش ما يبقاش يتقال. اوكي دونك مشكله غير في الكونيكسيون، دونك ماشي مشكل نمشي نتيليشارجيها هي نيت. دونك نخليو مثلا هاد اكزومبل ديال البانر الاولانيه. البانر الثانيه نمشي نتيليشارجي. دونك البانر الثانيه حتى هي نديرو فيها 350 كيلو، لا نديرو فيها 400 بيكسل سي بون. غادي نمشي نختار تشينج ايميج، غادي نتيليشارجي هادي مالها هادي كانت فيها دوميغا هادي بزاف، حيدها. سي بون غادي ندير يوز ديس ايماج. بيان سور نسيت ما نسجل السميه، دونك قبل ما تيليشارجيو بدلو السميه. اجيو هادو بارمي لي زوتي اللي كينفعونا في كنترانكو في اي سي او، يعني كانوليو بارمي لي برومي اللي كنبانو في جوجل لي كليون ديالنا. دونك غادي نمشي نبدل السميه هنا، ندير مثلا مونطخ ميكانيك، ندير السيت ديالي حداها، نجي هنايا التكست الترناتيف. التيتر كذلك نسمي التيتر بالمونطر شي حاجه. ليجوند حتى هو ديسكريبسيون تكست الترناتيف، حتى هما ندخل فيهم لي موكلي. باغ اكزومبل ديسكريبسيون ندير مونطر ميكانيك شي اونتيك اند اود الى اخره. في الليجوند في التكست الترناتيف حتى هما ندير لي موكلي خاصين بالنيتش ديالي وفيهم تا نقدر ندخل تا السيت ديالي. علاش؟ هادو كيعاونوا في الرانكين، حيت جوجل كيصيفطو دي بتي سكريبت دي بتي روبو كيديروا الفحص للسيت ديالنا وتيشوفوا داك لي زيماج واش عندهم علاقه بداكشي اللي كنكتبوا في الديسكريبتيف وفي كلشي. هادشي كيعاون في الرانكين ديالنا. دونك ندير هنا يوز ايماج سي بون. اوكي دونك هنا نزيد شويه ديال ساق، غادي ندير هاديك هكايا سي بون. تشوز هاد شوب فاست، غادي هذا غادي نحيدو، من بعد غادي نزيدو نديرو تكست ديليت، نخليو هاد البوطون هنايا نحيدو حتى هو، من بعد نزيدو ديليت. هادي نخليوها هنايا سي بون. نديرو ابلاي مزيان. نمشيو للبانر الاولانيه نديرو التغييرات على هاد البانر.
دونك هنايا up to 50%. نمشيو هنا بانر تكست بوكس تكست. دونك هنا مثلا دابا انا كنقاد سيت على حساب الدروب شيب، ومن بعد غادي نشوفو السيت ديال الاي كوميرس ديال ايكوم لوكال. دونك هنايا open text editor. دونك غادي نكليكي هنايا نديرو up to par exemple نديرو هنايا 60%. هاي التغييرات سي بون نخليوها هكايا، نديرو ابلاي كنشوفو ندخلو للتكست بوكس. هنايا التغييرات ديال التكست بوكس مثلا لارجور ولا نخليها هكايا ريديمونسيون ولا نقاد سميتو. دونك هنايا هادي لانيماسيون كيف بغيتها انا مثلا تهبط من الفوق ولا طلع من نجربو كاع نشوفو ابديت. كنجيو هنا كنديرو اكتواليزي. دونك طلعت من الفوق وهبطت هكا. دونك الا بدلنا لانيماسيون تكست بوكس كنمشيو لانيميشن كنديرو فيد ان ليفت كنديرو ابلاي ابديت. دونك غادي تبدل لانيماسيون. دونك غادي نعاودوها. دونك دابا جات من هنايا سي بون. وهاد لي بوطون حتى هما نقدروا نغيروا ليهم لانيماسيون ديالهم. انيميشن فلاي ان. دونك نقدروا نديرو هنايا باونس ان اب نديرو ابديت. كنجيو هنا. دونك كما كتشوفوا هاد اليو اكس بويلدر ساهل وكيعطينا شي حوايج زوينين. دونك هاد شوبمان باغ اكزومبل حنا غادي نديرو نخليوهم هادوك نيت، لا نديرو شوب نغيروهم نمشيو لشوب مان نديرو حنايا غير مان. شوب وومن نديرو مثلا نديرو وومن هنايا شوب اول نديرو مثلا باغ اكزومبل شي حاجة باغ اكزومبل نديرو مثلا all يعني شي حاجة ديالهم جوج. ولا نديرو مثلا kids باغ اكزومبل kids الدراري الصغار kids سي بون ابلاي نديرو ابلاي مزيان. نقدروا نديرو هنايا عاوتاني في هادي مزيان البانر الثانية. لا هادي مزال البانر الثانية هادي شحال فيها هي هاديك. هنا هاد الاب دونك درناها غادي نحيدو هاد الاب. هذا التكست الاولاني نديرو ليه ديليت نخليو غير هذا هاد اليمنت تكست بوكس خصني نحيد تكست بوكس كامل. تكست بوكس هو تحيد. دونك هنا هاد الاليمنت اشنو غادي نزيد هنايا هنا كاين سميتو نزيدو التكست. دونك التكست بوكس عندي خاوي كندير هنا كنزيد التكست كنقلب على التكست كندير هنايا التكست تنكليكي هنا باراغراف كنجي هنا كندير ابلاي تنكليكي اوبن تكست اديتور تنجي هنا كنحيد هادشي اللي بار ديفو كندير هنايا مثلا واتش مثلا باي مثلا our watches fits your wrists مثلا باغ اكزومبل معايا our watches. دونك غادي نجي هنا غادي نديرها مثلا نكبرها واحد شويه 130. دونك نديرها 160 نديرها بالابيض. علاش بالابيض غادي تشوفو دابا اوكي. غادي نمشي للتكست بوكس
غادي نمشي نختار. دونك عندنا هنايا ستايل، بغيتو هكا، بغيت سكوير، بغيت نورمال، كولور، بغيت دارك، بغيت لايت. دونك غتجربو هنايا كلشي غادي تشوف. دونك هنايا بغيت هاد التكست بوكس كون طون بوزيشن اغير بلان، نديرها بالكحل، نديرها شويه اوباسي زعما ترونسبارونت غير شي شويه. سي بون. راديوس يكون الجناب دايرين بحال هكايا. داث هو هو هاد الظل هنايا كما كتشوفوا، ها هو. دونك ندير ليه هكايا مثلا. البوردر ادفانس نخليه، التكست نديرو مع اللاين، الشادو في التكست واخا درتو ميبانش نقدر نخليه. هادي البوزيسيون نقدر نبدلها. لانيماسيون ندير ليها مثلا فيد ان اب، او ديمونسيون نقدر نخليها في هادشي لارجر ديال سميتو. سي بون. ندير ابلاي، ندير ابديت، نجي هنا بعدا بوزيسيوني هادي نديرها مثلا في هنا. كليكي على البانر، شوف واش الواتش دونك جات هي هاديك، نخليها هنا مزيان. هادي غادي نجيبها هنايا لتحت، نجيبها هنايا، ندير ابلاي، ندير ابديت، نجيو هنا نديرو اكتواليزي. شوفوا مثلا كي كيبان هادشي مزيان. دونك كنتسناو شويه وكدوزها السلايد الثاني. دونك هذا خصنا نجرو واحد شويه. دونك باش نشوفو هنا كاين هاد السهم كيخبي ليا هاد سميتو شتو. دونك هنا كيبين ليا كي كتبان. دونك هنا باش نبين، دونك هادي غادي نجيبها واحد شويه هكايا نبعدها. الا ما قدرتش نبعد هنا كنكليكي غير في البانر، كنمشي للتكست بوكس، كنبدل في ماشي في لارجور، في البوزيسيون. فين هي بوزيسيون؟ دونك بوزيسيون في الاخر هي هادي. كنديرو ابلاي ابديت، وغادي نجيو هنا نديرو اكتواليزي. دونك نزيد لهنا. دونك هذا هو الاخر ديالها. مزيان مزيان مزيان. تكست بوكس سي بون. نقدروا نبعد الا بغيت نبعد لهادي شويه، زعما نقدها في الفوتوشوب، نزيد واحد شويه هنا ونبعدها انا. اوكي سي بون. غادي نشوف فين هي البوزيسيون. خليها في الوسط. سكوير اوفر تيت. سي بون. بوزيسيون هي هاديك. ابلاي مزيان. دونك نقدروا نزيدو شي حاجه اخرى. دونك غادي نزيدو، نقدروا غادي نطلعوها الفوق، يعني مثلا نطلعوها الفوق، نزيدو واحد البوطون لتحت، بوطون ولا ما خصنيش نزيدو، خصني نزيدو بوحدو. غادي نحيد هاد البوطون، غادي ندير ليه ديليت، غادي نمشي للرو، لا ماشي في السلايد، يعني في البانر الثانيه تكست بوكس هو هداك. غادي ندير اد تو بانر تكست بوكس، يعني تكست بوكس اخر. وغادي ندير هنايا اد تو تكست بوكس، ندير بوطون، ندير بوطون، اختار البوطون ديالي، اختارو هكا نجرب هذا، ندير نهبطو لتحت نديرو ابلاي. دونك هو هذا، نجرب من هنا منين، هنا لا من هنا. اوكي دونك هذا كليكي دوفو هنا باش ندير عليه التغييرات. ندير هنايا باي ناو، نديرها secondary outline simple success، ندير وايت بالابيض، ندير ستايل default ولا outline simple underline، نديرها في الاوتلاين حسن هي اللي جات، ولا هكا يعني ماشي هادي close. نديرو outline normal، نديرو لارج شوية بحال هكايا.
radius نخليوه هكاك depth واحد شوية. دابا نشوفو الاخر دونك غادي نرجع نشوفو في التكست بوكس. تكست بوكس غادي نقصو شوية في اللارجور سي بون. في الانيميشن نديرو فليب ان ايغريك، غادي نجيبها هكا في الوسط نديرو ابلاي نديرو ابديت، من بعد غادي نديرو اكتواليزي سي بون. هذا بالنسبة للسلايد الاول. السلايد الثاني كي كيبان هاي هكا مزيان. دونك كنكليكيو هنايا، اون فوا خصني نكليكي هنايا خصني نمشي للباج ديال هاد لا مونطر باغ اكزومبل ولا ديال الكاتيجوري اللي باغي نقاد سي بون. هاد الباج باغ اكزومبل الا كليكيت هنا غنمشي للكاتيجوري اللي ديال الرجال، كليكيت هنا الكاتيجوري ديال العيالات، كليكيت هنا الكاتيجوري ديال الدراري. دونك كنشوفو هاد اكزومبل. دونك نتوما فهمتو كيفاش كنقادو سلايدر. دونك تقدروا ديروا هنايا بزاف. باغ اكزومبل في الدروب شيبين باغ اكزومبل جبتو شي سلعه جديده باغي تبروموتيوها، كتبدلوا هاد ليماج تقادوها على حسب ديك السلعه اللي جبتو، وديروا ريديكسيون ديروا يعني تزيدوا بوطون هنايا اللي كيدل دوك لي برودوي اللي جبتو. دونك هذا بالنسبه للسلايدر سي بون. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ نزيدو دي بوطون هنا بحال مثلا باج ديال شكون حنا اباوت اس ديال البلوك ديالنا ولا ديال سميتو. دونك كنتلاقاكم في فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.